والله رجال يا شباب، يلعبوا خارج ارضهم والاتحاد الدولي حاطط نقرهم وكل شيء ضدهم، وبالتالي يلعبون وبالتالي يمارسون حرية كرة القدم، يمارسون لعبة السلام. ولكن لحتى الآن يبحث عن هدف التعادل المنتخب العراقي الذي فرحنا به في بطولة كأس أمم آسيا. سنشعل من نيران المدن شموعا لكم، هنا ستشاهدون النجوم، هناك أيضا ستشاهدون النجوم من وطن توقظه الطائرات، من شموس تعانقه دجلة والفرات. سنفرح هذه المرة، سنبتسم رغم التأخر، فإن إحساسي يقول بأن التعادل قادم والتقدم قادم. فعلا التقدم سيكون قادم في أي لحظة من اللحظات، ولكن علينا الصبر في قادم الدقائق، لأن المنتخب العراقي هو صاحب روح قتالية عالية جدا وجدا وجدا. فعلا فإن لم أكن أشجع العراق في هذه المباراة فمن سأشجع؟ وإن كان حبي للعراق جريمة فاعتبروني أول مجرم. تصل المحاولة رغم الخسارة، لن أبكي أبدا، لأنهم أسود، لأنهم قهروا كل الظروف، لعبوا خارج أرضهم، لعبوا خارج بغداد. وأنا قلتها في شوط المباراة الثاني: يا رجال بغداد، عذرا ليس يسترني إن قلت فيكم قصيدا مترف الشجن. إرماتوف، خلاص المنتخب العراقي تغلب على كل الظروف، قهر كل الظروف، وبالرغم من ذلك فإنه قدم المستحيل، قدم المأمول. إذا سيداتي آنساتي سادتي، عشاق المنتخب العراقي الجميل، عشاق المنتخب العراقي، عشاق الأسود الرافدين. المنتخب العراقي هو اللي لعب، هو اللي تعب، هو اللي يستحق الكاس، بس الامارات by chance يعني. واحد من الجمهور ينزل يقعد يفتر بالملعب، يضيع وقت. لعاب الاماراتيين يطلعون الكره برا، ليش؟ والله حرام، اللعبه كلها حلوه الا التخريب هذا ما حد يرضى عليه، والله حرام. دقيقه، العراق لعبوا عدل، العراق لعبوا، العراق ما قصروا، لكن التخريب هذا حرام، حرام ينهي المباراه قبل بدقيقه، ليش؟ ما اعطانا وقت اضافي، ليش؟ يضيعون بالمباراه وما يعطون وقت اضافي، ليش؟ مو حرام، مو حرام. اكيد منتظرين الفرحة، اكيد كنا منتظرين الفرحة، احنا بحاجة الفرحة. اسالك في ذمتك، نزلوا جمهور صدام وما نزلوا جمهور، نزلوا الساحه وما نزلوا، والاضافي دقيقه 29 نهي، والاضافي وش 29 نهى المباراة، الجمهور الاماراتي نزل للملعب. حبيبي الفريق لعب كل الزين، احلى لعب لعبه، ولعبه احسن من الامارات بهوايه، بس الحكم كان عنده هواي قرارات غلط. وش اخطا الحكم في ايش؟ بالعكس من افضل. لا والله ما سيطر على المباراه، المباراه طلعت من ايده. والله كان المنتخب العراقي افضل، كان المنتخب العراقي اجمل، كان المنتخب العراقي بقمه عطائه، ولكن المنتخب العراقي اضاع اكثر من فرصه محققه، اضاع اكثر من انجاز محقق. شكرا على زمن البكاء ومواسم السهر الطويل، شكرا على الفرح الجميل، شكرا على هذه الخساره لانها خساره بطعم الشرف. ومين هذه هي كرة القدم، احيانا تفرحك عزيزي المشاهد، واحيانا اخرى تجعلك حزين، تفاجئك دوما بتقلباتها المجنونة، تسعدك بلحظات ويصيبك الاحباط في لحظات اخرى. مجنونة كرة القدم، شوق، اثارة.